ب9 زيران 1861 بيتم الاتفاق على نظام جديد لحكم جبل لبنان اسمه المتصرفية، والنص اللي اتفقوا عليه بروتوكول 1861 أخذ 8 أشهر شغل بين مندوبين فرنسا، بريطانيا، روسيا، بروسيا، النمسا والإمبراطورية العثمانية، وهيدا أول نص بيعترف بحكم الذاتي بجبل لبنان. من 1516 كان يتمتع جبل لبنان من حكم ذاتي بقبل الدولة العثمانية، بس دايما كانت اسطنبول تجرب تفرض سلطتها على هالمنطقة الجبلية اللي كانت كمان تسمى الإمارة اللبنانية. بالقرن التاسع عشر كانت الدولة العثمانية عم تضعف، عم تخسر أراضي خاصة بأوروبا بحروب ضد روسيا أو ضد إيران، وبقلب الإمبراطورية كان في حركات استقلالية مثل اليونان. كانوا الدول الأوروبية تسميها رجل أوروبا المريض. لازم نزيد كمان أنه الدول الأوروبية اهتموا بالمنطقة لأنه كانت على طريق الهند وشرق آسيا، يعني كان في استفادة اقتصادية بشرق الأوسط. من بعد حملات نابليون بونابرت على مصر ب 1799 عززت بريطانيا تأثيرها على المنطقة، كرمال من ميلة تضمن طريق الهند ومن ميلة تانية تواجه النفوذ الفرنساوي. تكوين لبنان ساعد الدول الأوروبية لتعزيز وجودهم بالمنطقة عبر الأقليات. الموارنة أكيد كانوا مدعومين من فرنسا، والأرثوذكس من روسيا. بريطانيا جربت كمان أول شي مع الأمريكان البروتستانت، بس كانوا قليل. الشيعة كانوا قليل، واليهود كمان. كان في السنة أكترية، بس هن كانوا يدعموا إسطنبول، فما بقى كان في إلا دروز للبريطانية. بنفس الوقت جربت إسطنبول توحد الإمبراطورية بتحديث النظام. ب 1839 وب 1856 سلسلة قوانين جديدة التنظيمات وحدت حقوق السكان، يعني صاروا المسيحية واليهود مثل المسلمين. نظم كمان السلطان نظام الضرائب. هالقوانين الجداد ضعفوا مواقع الإقطاعية بالمجتمع اللبناني، خاصة الإقطاعيين الدروز. بعد سنة 1840 والحرب العثمانية المصرية وكانوا المصاروة بلبنان، كان لبنان غير مستقر، وكانوا التوترات الإقليمية والسياسية أو التوترات بين الفلاحين والإقطاعيين يتحولوا بسرعة على مشاكل طائفية. من 1842 كان لبنان تحت عهد القائمقتين، يعني كان مقسوم باثنين، وكان في حاكم ماروني لكسروان المتن وحاكم درزي للشوف. بس كانوا الموارنة أكترية، خاصة أنه في مجموعات من المسلمين عملوا مسيحية تيهربوا من التجنيد العثماني. ورغم هالنظام الجديد يلي مفروض يضمن ويحمل طائفتين، ما وقفوا المشاكل الطائفية بين الدروز من ميلة والموارنة من ميلة تانية. ب 1858 بلشت انتفاضة من المزارعين الموارنة ضد الإقطاعيين الموارنة بكسروان. بالشوف فكروا فيها كمان، بس الفلاحين الدروز خافوا من تغيير النظام لأنه كانوا أقلية، ولأنه كانوا يحسوا أنه خف تأثيرهم تدريجيا بآخر 300 سنة من وقت ما بلشت الإمارة، فنضبوا الفلاحين الدروز مع الإقطاعيين الدروز. بالشتوية 1859 1860 توحدوا الدروز مع مساعدة لندن وإسطنبول، وقرروا يسترجعوا السلطة اللي كانت بإيدهم على أيام الإمارة. من ميلة كانوا استفادوا البريطانية لأنه كانوا ضعفوا النفوذ الفرنساوي عبر الموارنة، والعثمانيين كان بدهم فوضى بلبنان كرمال يفرضوا سلطتهم، وما كان بدهم انه يخلوا الموارنة يقووا كتير ويطلبوا باستقلاليتهم. بأيار 1860 بعد أحداث وعنف طائفي من الميلتين بالأشهر اللي مرقوا، صار في هجمة من الدروز على القرى المسيحية. صار في هجرة مسيحية قوية صوب الشاط، خاصة صوب بيروت، والدروز سيطروا على الجبل. صار في تقريبا 12,000 قتيل، 10,000 منهم مسيحية. كان فيها تخلص هون للدروز، بس صار في مجازر بدمشق بتموز وين 5 أو 6,000 مسيحي انذبحوا من ايد مسلمين حاربوا بلبنان. فتدخلت اسطنبول تتحل المشاكل قبل ما يتدخلوا الدول الكبرى بأمورها. بس بنفس الوقت نابليون الثالث بعت 7,000 جندي على لبنان، فتدخلوا كل الدول الكبرى تيجربوا يحلوا المشاكل ويحلوا الفتنة بلبنان وبسوريا. وبعد كم شهر وصلوا على بروتوكول 1861 يلي أسس المتصرفية، وب 1864 تعدل هالبروتوكول وأخذ صيغته النهائية يلي حكمت لبنان للحرب العالمية الأولى. هيدا النص كرس الطائفية السياسية بجبل لبنان، وكرس كمان النظام الزعامات المحلية، وكرس تدخل الدول الكبرى بشؤون لبنان. بالحلقة الجاية رح نفوت أكتر بتفاصيل هالنصوص.
العالم.